كتير كتير طيبة، كتير لمناسباتكم لجمعاتكم راح تنبسطوا فيها والكل راح يسأل عنها. طبعا لازم تجربوا الوصفة، بتشهي. شوات بنسوي سلطة الشاورما وسلطة البنجر مع الجرجير. هنا اسوي سلطة الشاورما، راح نقلب دجاج بشوية زيت زيتون. طبعا من اول انا سخنت الطاوة عشان يكون عندي سخن. راح نقلب الدجاج على نار عالية. راح اضيف الدجاج بهارات عندي، بهارات معناها دجاج وتوم بودرة وزنجبيل بودرة. ممكن تحطوا توم وزنجبيل بودرة اختياري. عندي هنا ملح، وعندي فلفل اسود. راح اضيف كمان عصير ليمون، اضيف معلقة زبادي كمان، وراح نقلب المكونات سوا لحد ما يستوي عندي الدجاج ويتحمر. بعد ما استوى عندي الدجاج راح اضيف له فلفل اخضر وفلفل زينة، راح اتركه شوية يتحمر. وكده الشاورما عندي صارت جاهزة، ضروري تتحمر بهذا الشكل. سلطة الشاورما عندي هنا خس مقطع، راح اضيف عليها الدجاج اللي طبخناه على النار. بعدين راح اضيف عندي بصل هنا فركته بالسماق، راح اوزعه كده كمان. راح اضيف هنا اعواد البطاطس اللي قطعناها طبعا قليتها، وكمان حضيف خبز مقلي. وبالنهاية عندي هنا صوص طحينية سويته، طبعا سويناه كتير من قبل مع بعض. وكده راح نحطه على سلطة الشاورما. الطبق هذا كتير كتير طيب، لازم تجربوه. وأحلى سلطة شاورما لعيونكم، شوفوا لي مقطعها. لسلطة الجرجير عندي جرجير غسلته حطيته بالصحن بهالشكل، حطيت عليه بنجر سلقته طبعا وخليته يبرد وقطعته، ورمانة بهالشكل. حنرش عليه ملح والصوص عندي اللي هو دبس رمان وليمون وخل وزيت زيتون. طبعا سلطة صحية، أنا أعشق هذه السلطات، كتير طيبة. الوصفة هذه ما أحكي لكم على لذاذتها يا جماعة، بتشهي، كتير كتير طيبة، كتير لمناسباتكم لجمعاتكم راح تنبسطوا فيها والكل راح يسأل عنها. طبعا لازم تجربوا الوصفة، بتشهي. صلي على الرسول.
اللهم صل على سيدنا محمد.